يا الصحة يا العدوة مولاها. شوف اخوتي مستر بين كي كان في 1990، دابا جاية 2024 شاد الفراش. علاش تنقول لك صلي ودير الخير، راه الدنيا فايته. اقسم بالله العلي العظيم لا انا في عمري دابا قول شهر فات 8 غنكمل عندي عيد ميلاد ديالي، غنكمل 26 عام. ما عرفتش كيفاش دازت 26 عام كي البرد، اشويه غضرب ما عرفت واش غنموت ولا. قلت لك الصحة يا الصحة، تقدر تمرض، تقدر السيدة كله واش مكتب لله بنادم. هذا مستر بين ضحك العالم كامل، كلشي تيعرفو، راه ما كاينش اللي ما تيعرفوش. المهم هذه رسالة بغا نوصلها بنادم. حنا كمسلمين الحمد لله كخلقنا الله مسلمين، ولكن راه غنتحاسبوا الحساب. هذا واخا ماشي مسلم، العلم لله. ربي جاب ليه، عطاه بلاء، مرض وكبر ومع السن، راك عارفوا نتوما بلا ما نقدوا هذه القضية. المهم دعوا معاه، راه حنا ما تنبغوش اي بشر ما تنبغوش اللي يتالم واخا يكون كافر، حنا قلبنا الحمد لله ابيض. المهم اخوتي دعوا معاه. هذا مستر بين ضحك الكره الارضية كاملة، تتعرفوا 8 المليار تتعرفوا تقريبا. مستر بين كلشي تيتفرج في فيديوهات، دار boom، فيديوهات ديالو تيضربوا مشاهدات خيالية، تيدوز في التلفازه، تيدوز في المسرحية، تيدوز معروف. المهم هذه رسالة، اول حاجة خلي متابعه وخلي قيب، ولا عجبك كلامي راه حنا تنقولوا كلام على بالدارجة المغربية، ما تنبغوش نقولوا باللغة العربية باش يفهمونا شي وحدين. وتحياتي للجميع.